محاضرتنا هذا اليوم هي snoring and obstructive sleep apnea. خلينا نشوف بعض التعاريف الخاصة بهذا الموضوع. أولاً خلينا نعرف شنو snoring. Snoring هو noise generated as a result of a partial upper airway obstruction during sleep. Apnea هو period of no airflow at the nose or mouth for at least 10 seconds. توقف بالنفس. الابنيا اندكس هو عدد التوقفات number of periods of apnea per hour، عدد التوقفات بالساعة. مش كم توقفات أكثر من 10 سكند صار عندنا خلال ساعة، هذا نسميه apneal index. أثناء ما الإنسان نايم this is the normal sleep. During sleep the muscles المفروض تكون بها muscle tone وماسكه the tongue and the soft palate open، يعني بمكانها والايرواي تكون open. هذه هي passages of the upper airway. إذا صار عندنا laxity بالmuscles of the upper airway فراح تشوف التانج يكون يرجع إلى الخلف والsoft palate أيضا، فيصير عندنا narrowing in the airway, so you will have snoring. هذا partial upper airway obstruction. Obstructive sleep apnea لما يصير complete obstruction، يعني muscles over relax and the airway can collapse and become blocked and the obstruction of the breathing happen. طبعا هذا يصير عندنا complete obstruction هنا، بس هذا ما يستمر، يتحرك المريض او يصير يعني ياخذ نفس بقوه فتنفتح الايرواي ويرجع، لانه اكيد اذا يطول يصير اختناق دفء. سليب ابنيا سيندروم هو لما يكون عندنا نقول هذا المريض عنده obstructive sleep apnea او sleep apnea syndrome لما يكون عنده الابيزودز اوف يعني apnea more than 30 apneic per 7 hour. النوم الواحد احنا نقول هي حوالي 7 ساعات، فاذا كان عندك اكثر من 30 مره توقف، كل توقف هو 10 ثواني، فمعناها نقول هذا obstructive sleep apnea. او نعبر عنها لما الابنيا اندكس مالته اكثر من 5. الابنيا اندكس اكثر من 5 يعني 5 مرات بالساعه، في 7 35 تطلع نفس النتيجه. طبعا تقسم الobstructive sleep apnea الى A1 من 5 إلى 10 إلى 20، وهي المايلد والمودريت والسيفير، حسب السيفيريتي يكون أكثر من 40. التايب اوف سليب ابنيا هو ممكن يكون اوبستراكتيف بالابر ايرواي، وممكن يكون سنترال بالسنترال نيرفس سيستم، ويكون ممكن يكون ميكس. الاوبستراكتيف شلون نعرف هذا اوبستراكتيف سليب ابنيا؟ اكو كومبليت upper airway obstruction and the patient continue to make respiration efforts to overcome that. عندك يصير obstruction بالupper airway، لكن المريض موجوده عنده الطاقه والقابليه بان يسحب هواء ويعاكس هذا الاوبستراكشن، لذلك تنفتح الايرواي وبعدين ترجع تنسد. بينما السنترال شنو المشكله عندنا؟ اكو عندنا ديفكت بالاوتونوميك نيرفس سيستم كنترول اوف ذا ريسبيريشن، يعني بالمدله بالبرين ستيم، او in the peripheral chemoreceptor resulting in a failure of the respiratory drive. يعني المريض ما عنده respiratory drive، يعني المريض من يروح عند الاوتونوميك نيرفس سيستم هو اثناء النوم، العفو اثناء النوم، يعني المفروض انه يشتغل عندنا الاوتونوميك نيرفس سيستم، لانه الفولنتري موفمنت تختفي. فانت اذا نمت يبقى عندك الاوتونوميك اللي هو يشتغل. انت الان من يعني عايش انه انت ما تفكر بالنفس، انه تاخذ النفس وتطلع النفس وتشغل الاكسترا ريسبيراتوري مسل، وانما هذا كله ريسبيراتوري سنتر والكنترول مالته اوتونوميك. لكن اذا نام الانسان فقد الفولنتري، يعني انت الان هسه اذا تفقد الاوتونوميك نيرفس سيستم تبقى قاعد زين تحرك العضلات مالتك انت فولنترلي، لكن اذا تنام يبقى بس الاوتونوميك. زين اذا الاوتونوميك راح اختفى فيصير عندك هنا ما يسمى بالسنترال ابنيا، وهذه طبعا تسمى اوندينز كرايز، اللي هي فد يعني بها قصه
يعني يروى أنه هي صارت لعنة آلهة على شخص معين، وصارت عنده أنه بعد ما يقدر ينام، لأنه بس ينام يوقف عند النفس فيموت، لذلك بقى هذا الشخص ما ينام. هذه قصة هي أول ما وردت أو ذكرت السنترال أبنية بهذه الطريقة Onden's Crisis. The sleep apnea مثل ما قلنا هذا هو normal breathing، هذا الأبر airway، فهذا النورمال بريدنج، هنا الابر ايروي مفتوحه، بينما بالسليب ابنيا يصير عندنا تانج ريتيرن باك، والسوفت باليت فيصير عندنا ناروينج بالايروي فيصير عندنا ايروي بلوكج اور كومبليت اور بارشال اوبستراكشن. شنو اللي يصير عندنا بالاوبستراكتيف سليب ابنيا؟ طبعا النويز، هذا السنورنج هو ما يجي من النويز، يجي من السوفت بليت واليوفيلا والفرنجيال وول، يصير بها تتذبذب فيبدا يطلع عندنا هذا الصوت. طبعا من يصير لاكسيتي بالمسلز وواحد عنده ريسبيراتوري درايف يسحب الهواء، فشو يصير عندنا الانترا لومينال فرنجيال بريشر ات ويل بي decreased and the يعني يصير نيجاتيف، وهذا طبعا هو بسبب برلوني فينومينا. the nares from يعني airway from the nares to the eglottis, any cause of airway obstruction can attribute to increase this resistance. هذه هي الكوز، ممكن اللارج تونسل نيزل اوبستراكشن، ممكن اللارج ادينويد، اللارج سوفت باليت، ممكن مشكله بالهايبوفارنكس، ممكن فلوبي ابيجلوتس، او الاكثر كمان هو الاوبيسيتي والجو مال فورميشن. طبعا شو يسوي هذا الاوبستراكتيف سليب ابنيا؟ ويصير عندك هايبوكسيا، مو هايبوكسيا، والهايبوكسيا تعرف انت راح تسبب كاردياك اريثميا، وممكن with the time يصير عندنا systemic hypertension and core pulmonary. لذلك تشوف احيانا بعض اطباء الباطنيه يحولون المريض اللي عنده هايبرتنشن يحولوه الى طبيب الانف والحنجره to exclude obstructive sleep apnea because it could be the cause for his rise up in the blood pressure. ايضا شو تسوي هذه الاوبستراكشن؟ تسوي increase intrathoracic pressure، عفوا decrease intrathoracic pressure، يعني يصير نيجاتيف، وهذا طبعا يسبب لك cardiovascular strain. arousal يعني اللي هي المريض راح يصير عنده شنو؟ طول الوقت هو يعني بالنهار ما مرتاح، يعني يكون قاعد، او يعني خلينا نقول بالنهار اللي هو المفروض بها قاعد، يصير عنده نوبات من النوم. ليش؟ لانه اثناء النوم مالته هو فترات يصير عنده اراوزل، قاعد يعني يقعد يصحى يقظه تصير عنده، فلذلك طول النوم، طول فتره النوم السليب مالته هذه ال7 ساعات هو بالحقيقه ما نايم، وانما يعني ينام ثواني ويقعد، ينام ثواني ويقعد. فلذلك تشوفه بالنهار راح يحاول يعوضها يعني بانه يعني انفولنترلي تشوفه يعني يخفى، مجرد انه انت قاعد يم هذا المريض بس تعوفه ما تحكي وياه ممكن يخفى، وهذا طبعا يسبب خطوره ومشاكل، انه اذا هو كان يسوق سياره ممكن مثلا يصير عنده حادث، او هو في مكان مثلا اذا هو طالب او موظف ممكن يعني يخفى في مكان عمله. وطبعا ايش راح يصير عندك؟ هذا increase risk of mortality due to ايضا cardiovascular diseases. شنو الكلينيكال فيتشر؟ طبعا المريض عاده هو ميل، اكثر شيء بالميل تصير الكهوليك او اوبيز. عاده السنوررز، الميل سنوررز هم يعني من يزيد عمرهم يعني فوق ال60 سنه 60% من عندهم يصير عندهم سنورينج. بس الاوبستراكتيف سليب ابنيا it is not so common، فهي حوالي 6% in men. طبعا بالchildren around the age of 5 years هو ممكن يصير عندك obstructive sleep apnea، وهذه السبب مالتها lymphoid hyperplasia، لانه التونسل and the adenoid increase in size in its greatest يعني
يعني تايم. فاكثر وقت تزداد به هي عمر الخمس سنوات، لانه تدري الادينويد هي تبدي تظهر وتكبر بالحجم من عمر 2 إلى 8 سنوات، فاكثر شيء البرزنتيشن يجونا بعمر الخمس سنوات. فلذلك المريض قلنا يصير عنده excessive daytime somnolence, morning headaches, personality changes, intellectual deterioration, and other even impotence and increased risk of road traffic accident. طبعا كلش مهم انه نفرق انه هذا المريض عنده just simple snoring or obstructive sleep apnea. ليش؟ لانه هذه لها اثر بالتريتمنت. So to identify ايضا السايت and the level of the obstruction, we should check it, and thorough history and examination is needed. While taking the history, is it preferable to have the bed partner of the patient. هذه هي السيمبتومز. هو يصير عندك excessive daytime sleepiness, loud or frequent snoring, irregular breathing during the sleep, morning headache, depression, difficulty in concentration or memory loss, and high blood pressure with obesity or weight problems. What investigation we can do for such a patient? We should have knowledge about the body mass index of this patient. وتعرفون النورمال body mass index هي من 19 إلى 25. فإذا صعدت البادي ماس اندكس ممكن تصنف الى overweight, obese or very obese. طبعا مهم ان نعرف ليش، لانه عندنا الباليتال سيرجري تكون كلش ما مفيده لما يكون عندنا الماس اندكس اكثر من 30، يعني من يكون obese، لانه احتمال انه يكون يعني multi segmental or tongue based level is the cause. فشنو الفائده انه انت تسوي باليتال سيرجري؟ فاذا ضروري ان تعرف البادي ماس اندكس. ممكن تسوي جنرال انفستيجيشن للبيشنت، تشوف عنده thyroid function، الchest radiograph، electrocardiogram and full blood count. وايضا شنو الاشياء اللي لازم نسويها to identify the sleep apnea. Is it a sleep apnea or just snoring؟ لانه احيانا المريض ممكن يدخلوه الى طريق عمليات كثيره وعلاجات كثيره وهو just snoring. It is not obstructive sleep apnea، يعني المريض ما عنده obstruction، فقط snoring. فاذا شلون نتاكد؟ ممكن نسوي له polysomnography اللي هو طبعا بالحقيقه هو الجولدن ستاندرد ما اوف the diagnosis. بس يعني it's difficult، يحتاج يعني سليب ابنيا سنتر. المريض ممكن يترك يعني 8 ساعات الى 9 ساعات نائم في غرفه ويربط الى ECG EEG pulse rate, blood pressure, even يعني temperature of the body and many parameters. وهذه كلها بعدها تدرس وتشوف هل انه المريض كان عنده obstructive sleep apnea or not. لكن هنا حقيقه احنا نعتمد اكثر شيء على الهيستوري from the relative or the bed partner of the patient، يعني الزوجه او الزوج. ممكن يعطيك يقول لك مثلا الليل كله ما ينام الا ان قلبه يختنق، صوت هالشكل. هذه منها تقدر تحدد يعني roughly it is obstructive sleep apnea or not. site of the obstruction ممكن كلش مهم، يعني يختلف عندك العلاج. فلذلك لازم نحدد السايت مالته، whether it is palatal, tongue based or it is multi-segmental. فممكن نسوي lateral cephalometry، وممكن نسوي sleep nasendoscopy او مانومتري، واكو بعض الاشياء اللي هي ساينسي تيست، وهذه فقط ريسيرش تول. الابسط شيء اللي نسويه احنا ممكن نسوي بالعياده الاستشاريه يعني بالاوت بيشنت، هو نسوي المولر مانوفر اللي هو فلكسبل نيزوفارنجوسكوب، ندخله من داخل النوز ونكون at the level of the tongue base، ونسال البيشنت to inhale vigorously، يعني يسحب نفس بقوه against a closed nose and the mouth، يسد خشمه وحلقه ويسحب نفسه بقوه، ونشوف وين دا يصير عندنا النروينج. وبعدها نعيد نفس القضيه above the soft palate.
ونشوف يعني الهايبو pharyngeal collapse او when they see obstruction between the base of the tongue and the posterior pharyngeal wall. طبعا in this way the level of the obstruction can be identified in up to 85%. شنو التريتمنت؟ التريتمنت مال obstructive sleep apnea طبعا اتس مالتي فاكتوريال كونديشن، يعني تعتمد على variety of things. فالبرايمري causative factor should be detected. So it will يعني go to general things and to decide whether this patient have a simple snoring or a mild obstructive sleep apnea. او moderate sleep apnea or severe sleep apnea. الجنرال consideration او general things for the treatment ممكن تكون beneficial بالsimple snoring و with mild obstructive sleep apnea. فممكن احنا نسوي reassurance للبيشنت انه this is mild and no need for surgery or some difficult treatment and it would never affect his health or risk his life. don't worry about this. اشياء مهمه انه ننصح بها انه ask the patient for the weight loss and يعني to decrease the weight loss حتى نقلل البادي ماس اندكس مالته، وننطي ممكن اذا كان عندنا nasal obstruction ممكن ننطي medical treatment او اكو بعض النيزل سبلنت نسميها النيزو فينت، او ممكن سيرجري نسوي للسبتم اذا كان septal deviation، او اذا كان عنده hypertrophy turbinate او polyp ممكن can be treated to relieve the nasal obstruction. This is treatment for a simple snoring and mild obstructive sleep apnea. ممكن الاوروفارنجيال obstruction cause simple snoring and obstructive sleep apnea اذا كان الكوز يعني مو فقط بالنوز. احنا قلنا هسه السمبل سنورنج مو والاوبستراكتيف سليب ابنيا احتمال ما تحتاج هواي علاج، لكن نركز بالعلاج وين؟ على النوز، نركز بالعلاج على العفو النوز اذا كان هو السبب. فقلنا نسوي هذه العلاجات خاصه النوز. لكن احيانا الكوز هو وين؟ بالاوروفارنجيال. اذا كان الكوز بالاوروفارنجيال يعني بهالحاله ممكن ان تحتاج الى التريتمنت اللي نسميها يو 3 بي اليوفيولا بالاتوفارنجوبلاستي، اللي هي نشيل بها التونسل واكسجين اوف يوفيولا، او نسوي ليزر اسيستد يوفيولا بالاتوبلاستي، او نسوي سومنولوبلاستي او ادينو تونسيلكتومي خاصه بالتشيلدرن. هذه هي اليو 3 بي، نشيل التونسل والانتيريور والبوستيريور بيلر وبارت من السوفت بليت اند ذا يوفيولا. فالنتيجه تصير بهالشكل. هذه هي before and this is after. This is هاي العمليه يسموها U3P يوفيولوبلاتوفارنجوبلاستي، او اكو عمليه يسميها ليزر اسيستد يوفيولوبلاتوبلاستي. ما نشيل التونسل والسوفت بليت وانما نشيل بارت من اليوفيولا مو ونفتح كانما نوسع بالسوفت بليت، فنشيل من عندها جزء وكانما نرسم اليوفيلا جديده، فتصير بهالشكل تتوسع الاريا عند المريض. لاحظ الفكره مالتها ليزر اسيستد يوفيلو بلاتو ليزر اسيستد يوفيلو بلاتوبلاستي. ممكن نسوي سومنوبلاستي. السومنوبلاستي اللي هي اكو فد جهاز بسيط صغير هو براديو فريكونسي انرجي بنيدل نوجهها الى السوفت بليت. هذا الراديو فريكونسي نيدل نوجهها الى السوفت بليت الى 3 أو 4 اماكن وممكن اكثر من جلسه، فهذا راح يسوي لنا فد كواجيليشن بالاريا لايك يعني يعني ويسوي لنا شرينكج بالسوفت بليت، والنتيجه راح السوفت بليت واليوفيلا تصغر تنكمش وتكون هذه النتيجه، لذلك يصير عندنا وايدنج بالاريا. هذه تكون مفيده لما يكون عندنا اوروفارنجيال بروبلم، يعني مو نيزل. واحنا قلنا السمبل سنورنج نحدد مكانه، سمبل سنورنج اند سمبل اوبستراكتيف سليب ابنيه نحدد مكانه. ممكن اذا كان نيزل حكينا على العلاجات مالت النيزل اوبستراكشن، واذا كان اوروفارنجيال ممكن نسوي هذه العلاجات. اذا كان الطفل طبعا نسوي له ادينو تونسيلكتومي. ادينو تونسيلكتومي تحل الحاله عندهم، تحل المشكله عندهم.
الان انتقلنا من السمبل الى المودريت تو سيفير اوبستراكتيف سليب ابنيا. هذه ديو تو عاده المودريت ليست بالنوز والاوروفارنكس بصوره بسيطه، وانما هي بالتنج او ات از مالتي سيجمنتال، يعني نوز، تنج بيز، اوروفارنكس اند ايفن سبجلوتيك. فهذه بهالحاله ات از يعني يعني is not العفو even the treatment, surgical treatment sometimes not effective in such a case، لانه البيز تانج هنا والمالتي سيجمنتال راح يسبب عندنا مشاكل. anyhow ايش نحتاج احنا هنا ممكن نسوي؟ ممكن نسوي ننطي للمريض nasal continuous positive airway pressure اللي يسموها سي باب، nasal سي باب او احيانا يقولوها كاباب. طبعا النيزل سي باب هذا هو كثير من المرضى يجوز تشوفوهم انتم احيانا حتى ينتقلون بالمطارات بالطائرات وياهم الجهاز مالتهم هذا اللي هو عباره عن جهاز صغير ياخذ الهواء من الغرفه ويسوي له يعني هيوميديفيكيشن ويدفعه بقوه على النوز، والمريض يرتدي هذا الماسك اثناء النوم ويكون كلش مرتاح، لانه يبدي يدفع اوتوماتيكلي، يدفع المريض الهواء during the inspiration. فالمريض من ياخذ inspiration هو يدفع وياه الهواء، من ياخذ المريض من يدفع المريض expiration وين الجهاز يتوقف ما يدفع هواء، فينطي للمريض مجال انه يطلع الهواء. فهذا هنا يصير اوتوماتيك على الانسبيريشن والاكسبيريشن مالت البيشنت. المريض he will sleep very well and his life really it will be يعني changed. انا عندي كثير من المرضى كنت اعطيهم السي باب، اشوف حياتهم تتغير كثيرا، صحتهم ترجع ويرجعون يعني ينامون بسهوله. قلنا احنا العمليات بالمالتي سيجمنتال صعبه ما هو تخدم، لكن ممكن نستخدم بمكانها شنو بعض الديفايسز سي باب، وممكن نستخدم مانديبلر بوزيشننج ديفايس. هذا هو المانديبلر بوزيشننج ديفايس. تلاحظ انت هنا تشوف الماندبل شلون راجع الى الخلف هو والتنج ومسوينا نارو ايرواي. المانديبلر بوزيشننج ديفايس هذا شنو عباره عن فد يعني بورتكس ماتيريال او بلاستيك ماتيريال تربط على تلبس على الفك وتدفع اللور جو، تدفع اللور جو. تلاحظ شوف الابر جو هذا المسافه مالته هذا اللور جو، فيدفعها يدفع الابر اللور جو الى الامام، يعني يدفع الماندبل الى الامام. من يسحب الماندبل الى الامام سحب وياه شنو التنج، وصار عندنا وايد او اوبند ايرواي. هذا المريض يلبسها اثناء النوم، وصح هي قد تكون مزعجه له لكن فتحه الايرواي تريحه للمريض اكثر. ممكن اكو اشياء اسهل اللي هي تسحب التانج يسموها تانج ريتيننج ديفايس، تسحب التانج تخليها بهالشكل هذا وتصير نيجاتيف بريشر بيها وتسحب التانج الى الامام اثناء النوم. هذا المريض يلبسها اثناء النوم ممكن تفيده هوايه، يسحب التانج الى الامام ويمنع الاوبستراكشن بالايرواي. احيانا كل هذه العمليات او هذه الديفايسز ما تخدمنا although it is multi-segmental or base of the tongue problem. Sometimes you can do a hyoid myotomy and suspension. شو تسوي؟ تقدم الهايويد بون وتربطه بالثايرويد كارتلج، تقدمه وتربطه. طبعا هذا فد سوتشر ماتيريال ذات نوت ابزورببل، فتباوع انت راح يتقدم الهايويد بون الى الامام، صح ينزل الخف، لكن النتيجه انه راح يسحب لنا التانج وياه الى الامام. لا تلاحظ الفكره هنا، هذا التنج ويا الهايد بون راح ينسحبن ربطا على الثايرويد كارتلج. هذا هو الهايد بون، هنا وين صار الهايد بون، فراح يصير عندنا widening in the airway at the base of the tongue and the epiglottis. Okay, and thank you.